بسم الله الرحمن الرحيم. حلقة جديدة عن حج هذا العام. احنا السنة دي الحمد لله فضل ربنا وكرمه علينا. أدينا حج هذا العام، حج 1444 هجريا الموافق 2023 ميلاديا. الحمد لله ربنا أتم علينا الحج الحمد لله. سلبيات قليلة جدا، ما شاء الله الإيجابيات كتيرة جدا، ولكن بعض الملاحظات الخاصة بحج هذا العام. أولا، ارتفاع سعر الحج. البرنامج البري الاقتصادي بدون أي تحسين 130 ألف جنيه. البرنامج الطيران الاقتصادي بدون أي تحسين 155 ألف جنيه. للأسف أسعار في ازدياد، والحرج سعره السهم بتاعه طالع لفوق مش نازل لتحت. والناس اللي بتفكر إن هي ممكن تستنى للعام القادم يمكن الحج يرخص أو سعره ينزل، طبعا ده شيء مش مظبوط. خلي بالك لو معاك فلوس الحج السنة دي حج، لأن الحج السنة الجاية هيغلى. خلي بالك لو صحتك تقدر انك تحج السنة دي حج، ما تستناش للسنة الجاية يمكن ما تقدرش على الحج. الحاجة التانية المهمة جدا الخاصة بالحج، الزحام الشديد جدا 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 في حج هذا العام. ما شاء الله ما شاء الله، أعداد مهولة وزحام شديد. والزحام ده أدى إلى إن الإنسان تعبان في كل مناسك الحج، نظرا لأن الزحام ده مأثر عليه في كل شيء، في أماكن الفنادق، في أماكن النوم، في منى وعرفة وهكذا. فالزحام السنة دي كان شديد جدا جدا جدا، وأعداد كتير كبيرة جدا جدا من الحجاج هذا العام. الحاجة الثالثة المهمة أوي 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 السنة دي هي انتشار حج الزيارة، سواء الزيارة الشخصية أو الزيارة التجارية. وناس كتير جاية تقول ده سهلة جدا وبفلوس قليلة جدا و إلى آخره. ولكن معظم الناس اللي ماتت في الحج هذا العام كلها تأشيرات زيارة، وللأسف ماتت لأنها راحت عرفة مشيا على الأقدام، 30 كيلو رايح و30 كيلو جاي في عز الشمس الحارقة. ناس كتير قوي ماتت. الحاجة التانية، طبعا اللي بيطلع زيارة ده مالوش مكان في عرفة، مخيم أو مكيف أو وجبة أو مشروب أو إلى آخره. بيفترش الأرض في الشمس حارقة، مالوش باص. معظم الناس اللي كانوا متفقين مع الباصات اختلفت معاهم، وللأسف الشديد ما قدروش يجولهم، واضطروا ان هم يروحوا مشي على الأقدام. ما لهمش مكان في منى ولا في عرفة للأسف الشديد. يعني في منى بقى يروحوا يرجمهم ويمشوا في الشارع كده لغاية نص الليل، ثم يرجعوا لسكنهم في العزية. أما في عرفة للأسف الشديد كانوا قاعدين في الشمس الحارقة في الشارع. أو اللي بيخش يزاحم بقى وياخد حق حج دافع فلوس، تبقى حجته فيها شوائب وفيها مشاكل. الشيء المهم جدا جدا واللي أنا لاحظته هذا العام وزعلني أوي أوي أوي، وجود الناس المسنين اللي سنهم كبير، اللي صحتهم على قدهم، اللي عقلهم بدأ لا يعي يعني ايه الحج. يعني شفت نماذج كتير جدا من الحجاج وهي واقفة قدام دورات المياه، وللأسف عندهم البروستاتا، وللأسف ما يقدرش يمسك نفسه، وللأسف الشديد ممكن يعمل على نفسه وهو في انتظار دورة المية لما يجي عليه الدور.
مانيش عارف هل صح ان انا ابعت ابويا الراجل المسن اللي عنده 80 سنه، اللي عنده البروستاتا ملتهبه، واللي هو ما بيقدرش يمسك نفسه في التبول، وبيتبول لا ارادي، وعنده مشكله في راجل مسن صحته على قده، ابعته عشان يموت هناك وابقى اسمه حج وربنا اتم عليه حجته ومات؟ ولا اعمل ايه؟ نماذج كتير قوي ببقى واقف قدام دورة المية، الاقي الراجل من دول واقف في الطابور بتاع دورة المية في عرفة او في منى، وعلى بال ما يجي عليها الدور الاقيه ما قدرش يمسك نفسه وبدأ يعمل على نفسه ويتحرج ويزعل ويعيط ويبكي. ونماذج وجعت لي قلبي والله. يعني هل الصح ان انا ابعت ابويا كده يروح هو نصيبه طالما ربنا عايزه يحج، ولا الصح ان انا ابادر وانا سن صغير واروح احج طالما معايا الفلوس وعندي الصحة الجسمانية اللي تخليني اقدر اروح احج بدري قبل ما اكبر والمرض يلاحقني او صحتي تخني؟ لان الحج زي ما حضراتكم عارفين جهاد المرأة، الحج مش سهل، الحج تعب ومشقة. طالما معايا الفلوس مستني ايه؟ مستني لما يجيلي البروستاتا، ولا يجيلي تعب، ولا يجيلي، ولا ما اقدرش امشي، ولا ما اقدرش، ولا ابقى مش محافظ على طهارتي، ولا ابقى مضايق الناس اللي معايا في الغرفة من ريحتي، ولا طبعا الامر ده زعلني جدا جدا جدا. وكنت بصراحة في قمة الزعل اني شايف نماذج ناس كبيرة جدا تعبانة ومتضايقة ومجروحة وبتحج. سبحان الله. فالنقطة دي مهمة جدا جدا يا جماعة والله. من ضمن الحاجات برضو اللي انا اخدت بالي منها في الحج السنة دي ان في منى وعرفة للأسف الشديد نظرا للزحام الشديد كانت الخدمات بتاعة المطوفين الخاصة بوزارة السياحة المصرية كانت دون المستوى للأسف الشديد، سواء في البري، سواء في الطيران الاقتصادي، سواء في الطيران ال5 نجوم، كلها كانت دون المستوى. وكان بصراحة في تقصير جدا في شركة اسمها رواف منى جاية، بصراحة زعلت كل الحجاج المصريين من الخدمات اللي بتقدمها لهم، سواء انقطاع الكهرباء او التكييفات فيها مشكلة او الوجبات نفسها فيها مشكلة، سواء وجبات الغداء او العشاء او الفطار. وللأسف الشديد دي كانت من ضمن السلبيات اللي كل الشركات المصرية عانت منها السنة دي بدون اي تميز. كل الشركات عانت من رواف منى دي، والمفروض ان وزارة السياحة المصرية هتتخذ اجراء، وغالبا الاجراء ده هيرجع حقوق الحجاج المصريين ان شاء الله. ان شاء الله بعد كل السلبيات دي، ولكنه كان موسم حج ناجح الحمد لله. ربنا سبحانه وتعالى وفقنا، الحجاج بتوعنا جايين مبسوطين ومرضيين الحمد لله. ربنا ما يحرمنا من الحج ابدا. كل السنوات القادمة والسابقة السهم ناجح الحمد لله، أدائنا في ازدياد وفي تميز دائما، وإن شاء الله ربنا يجعلنا دائما عند حسن ظنكم. وإن شاء الله شركة ستار ماكس تبقى قائدة وفي الريادة إن شاء الله في أداء وتنظيم الحج السياحي سواء بري أو طيران، وأكون دايما في خدمتكم وفي رفقتكم أخوكم سعد فتوح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.